انت هتعمل ايه يا عم انت؟ لا متشكرين يا حبيبي، ابقى عدي علينا في مرحلة تانية. ما تسيبه يساعدنا يا محسن، في ايه؟ مش ناقصين يا عم الحاج والنبي يقول لك ايدي مندسة وايدي خفية وايدي معرفش ايه، مش عايزين ايدين في ام الشغلانة دي الله يخليك. والله العظيم يا عسافيه وما انتوا عارفين رايحين على فين، بس يا حيوان. صلاة النبي احسن. شفتوا بقى اديكوا خوابتوا البلد. ما قالك بس بقى ده ايه البيض ده؟ انا بقول يعني ممكن تسيبوني انا للاخر. خلاص ما تزقوش. بقولك ايه يا باشا، مش معليك كنت عايز تتفاوض باين؟ ها؟ تتفاوض؟ يا نهار اسود، ده كان رايح يتفاوض ويديني ما انا سايبك. يا بيه اللي انت بتطلبه ده عيب وحرام. حرمت عليك عيشتك، وهو انا بقولك اسقط ملابسك الداخليه، انا بقولك اسقط النظام، اوعى من قدامي. والله العظيم يا عسافيه وما انتوا عارفين رايحين على فين،